إذا السلام عليكم. دونك مسألة التمرين ديالنا عندنا اون ابليكاسيون في بي اللي غتكون سو فورم دون كالكولات ولا كالكولاتريس سامبل، مي لو برانسيب ولا الهدف ولا لوبجيكتيف اللي بغينا في التمرين هو لي منيو، القوائم، كيفاش نصاوبو دي منيو افيك في بي. الوغ عندنا هاد لي كونترول، كاين تكست بوكس، نومبر 1 نومبر 2 ار، عندنا لي لابيل 3، وعندنا المنيو تول، وهذا لي بوطون بجوج BTN ريزيت BTN كيتي. دونك لابليكاسيون ديالنا غتكون على هذا الشكل. دونك لاحظوا هنا درت واحد لا كوبي ديكرون ديال المنيو فيشي، واحد لا كوبي ديكرون ديال منيو اوبيراسيون اللي فيه سادير هاد القائمه وفيه هاد السو منيو اولا القائمه دونك ديال اوتر اوبيراسيون. دونك لابليكاسيون اسي سامبل بحال كيما درنا في التمرين اللي قبل. Voilà, bien. Donc, nous avons l'application ou la réalisation sur machine. Alors, premièrement, on va lancer visuel basique. Voilà. Donc, comme d'habitude, on va créer un nouveau projet. À partir de menu fichier, nouveau projet. Alors, je vais choisir Windows Forms. Le nom de mon application, je vais nommer exercice menu. OK. Voilà. Voilà. D'abord, je vais le menu. Donc, on peut aller le contrôle, c'est tout. Menu strip. Voilà. C'est le plus important. Menu strip. Donc, on va glisser le menu strip l'interface. لاحظوا بواحد باش يكون معزول. alors اش كيوقع هنايا تيتزاد عندنا الفوق اوتوماتيكمون واحد البلاصه فين نديروا لي منيو. شوف دونك ابارتيغ من هنا يمكن نسمي دابا القوائم ديالي. alors نبداو بالتسميه اللي كان عندنا في الانترفاس ديال التمرين كانت فيشي. فوالا. alors juste un clic مثلا تحت منه ونكتبوا سو منيو ديالو اللي هي remise à blanc. فوالا. تحت من remise à blanc باغ اكزومبل ندير واحد السيباراتور، واحد لا لين سيباراتريس. دونك انا غادي كليكي واللي باش نكتب هنا كندير غير تيري ديال 6. لاحظوا التيري ديال 6 هذه كتحول اوتوماتيكمون شنو ناقص، كتحول كتولي واحد السيباراتور. ومن بعد منيو اولا سو منيو كيتي. ياك ممكن نزيدو لي راكورسي حداهم في حوايج اخرين الا بغينا. الوغ بالنسبه لقائمه اخرى اللي كاينه حدا فيشي كاينه اوبيراسيون، وغيكون عندها لي سو منيو ديالها. فوالا. وهنا نسميوهم دوك الترتيب اللي كان عندنا في التمرين. دونك مثلا اديسيون اونتر بارونتيز ندير ا في بي. دونك الخانه ديال نومبر 1 هي ا، الخانه ديال نومبر باردون ا زائد بي، و بي هي الخانه ديال نومبر 2. لا سوستراكسيون كذلك نفس الشيء. دونك نومبر 1 موان نومبر 2 دونك ا موان بي et ainsi de suite. La multiplication, العمل ديال الضرب، multiplication entre parenthèses A étoile B. A في B. Voilà, فين هي l'étoile. Voilà, astérix donc هي في B. alors شنو اخر اللي كانت ديفيزيون. A مقسوم على بي. دونك هنا كونديسيون، دونك خص ديما بي تكون ديفيرونت زيرو. دونك عقلوا مزيان هنا خص نديرو ان تيست على بي تكون ديفيرونت زيرو. دابا نشوفو اوتر اوبيراسيون. دونك هادي اللي درناها باش نشوفو كيفاش نزيدو ان سو منيو اخر ديال هادي. دونك اوتر اوبيراسيون. alors جوست على اليمين ديالها، لاحظوا على اليمين ديالها باش تكون القائمه اللي داخله مع هادي ها هي مباشره
كتعطي واحد لا فلاش الى شفتو ونكتبو باغ اكزومبل لا بيسونس هي الاس وغادي نديرو ا اس بي دونك ا شابو و بي فوالا ونديرو علامات اخرين اللي بغينا دونك نزيدو العلامات اللي بغيتو مثلا نديرو هنا راسين كاري دوز سينيوس كوسينيوس الانفيرس دونك واحد على ا فوالا كتفي بهذا القدر. لاحظوا ها هما لي مينو ديالنا تصاوبوا لاحظوا فوالا مزيان فوالا هادي اللي مهم كاع في التمرين هي هاد كيفاش تصاوب هاد القوالب. هذا كيفاش تبرمج دابا هذا اسي سامبل بحال نخدمو مثلا لو بوطون باغ اكزومبل قبل نشوفو لو ريزولتا باش ما يكتبش لنا شي واحد في هاد الخانه هادي نردوها اون ليكتور سول دونك ريد اون لي نردوها ترو فوالا باش تكون ديما كتعرف فيها النتيجه ما نحاولوش مثلا نكتبو في اي رقم البيسي ولا الاورديناتور ويعطينا فيها النتيجه. الوغ ميز ا بلون نبرمجو مثلا هاد لو بوطون دونك ندوبل كليك دونك هنا كيعطينا بروسيدور ريزيرفي هاد لو بوطون بريفيت سوب بي تي ان ريزيت و ليفينمون كليك. الوغ هذا غادي يمسح لي زومبل دو تكست فوالا بثلاثه دونك nombre 1 point texte NBR1 voilà point texte égal à vide ou la 0 la brute تيمشي نديرها vide donc je viens les cotes ou les légumes voilà NBR2 point texte égal à vide لا زون ديال النتيجه ما نساوهاش ار بوين تكست حتى هي ايكالا فيد. الوغ الفوكس نحاول نردوه ديما النومبر 1 دونك باش نردوه فوكس نحاول نكتبو الاسم ديال الكونترول اللي هو ان بي 1 بوين فوكس باش ديما نلقاو الكورسور وسط ديك الخانه هادي رجزت هادي ديال فوكس سي بيان دونك صافي حنا البوطون ديالنا درناه. الوغ نحاولو نتيستيو دونك ديبوغاج اف 5 ولا ديبوغاج نكتبو باغ اكزومبل اي حاجه بغينا في هاد لا زون كليك على غوميزابلون لاحظوا الكورسور كيعطينا مباشره في الخانه ديال نومبر 1 دونك فوالا شوف. الوغ هاد لو طرافاي هذا كامل اللي درنا يمكن نديرو كذلك لو منيو ولا القائمه ديال فيشي غوميزابلون. الوغ نرجعو للديزاين نزيدو معاه كيتي كذلك عاد من بعد نرجعو لي منيو. الوغ La procédure ديال البوطون كيتي معروفة درنا دي سونتين دو فوا دونك if la boîte de dialogue msg box le titre le type ديال لي بوطون le titre ديالها voilà quitter un point d'interrogation وحدها voilà vous voulez quitter voilà virgule مثلا 32 plus 4 يس نو هي 4 فيرغول والعنوان ديال لا بواط دو ديالوغ باغ اكزومبل كتبو فيها الاسم ديال التمرين اللي هو اكزرسيس منيو اكس منيو تيمشي. دونك الا كانت هاد لا بواط ديالك كتساوي في بي ولا ام اس جي بوكس ريزلت اللي هي دونك تيكال 6 دان اند نحاول نكتب كلشي في سطر باش ما نديروش ديك اند اف نكتبو اند في سطر. الوغ نتيستي لو بوطون كيتي دونك كيتي ان كليك ها هو كيعطينا البوط ديالو لاحظوا فيها الميساج ديالنا فيها ديك 32 ديال بوان ديريكسيون الزرقاء دونك درنا وي كيبقى دونك تي كيتي درنا نون تيبقى في نفس الانترفاس. الوغ هاد الكود اللي كتبنا دابا غادي نحاولوا نعطيوه لهاد القائمه. شوف كي غادي ندير دونك ندوبل كليك على غوميزاز ابلون باردون دوبل كليك هنا كيعطينا ستيل البروسيدور ديال هاد المنيو هذا شوف فوالا صافي تشيكي. دونك غادي ناخذ الكود اللي كاين بالنسبه لا بروسيدور ديال بي تي ان ريزيت كامل كوبيي ونقوليه هنايا فوالا نديرو كاع بهاد السام بهاد الطريقه نفس باش كيتي دونك ندوبل كليك على كيتي فوالا اوتوماتيكمون لا بروسيدور ديالها المنيو ديال كيتي منيو فوالا ناخدو كوبيي ديال الكود ديال الميساج بوكس كوبيي كولي فقط voilà bien alors testez exécuter
مثلا 32 par exemple 4 هنا remise à blanc soit من هنا soit كيتي لاحظوا حنا نديروها من الفوق مثلا remise à blanc دونك ان كليك لاحظوا ها هو مسح لنا هادو ودار الفوكس في نومبر كيتي كذلك هو طلع هاد لاباط ديالو ديال قبيله دونك سي لا ميم شوز مزيان فوالا دونك انتم فهمتوا الطريقه باش كنخدموا على لي منيو دونك تيبقى دابا بالنسبه لاديسيون هادو غير عمليات بساط دونك غادي نكتب الكود عادي لو ريزولتا اللي هي ار بوان تكست ايغال فوالا غير اللي غادي تستقبل دونك ار بوان تكست ايغال لا فالور ديال لو نومبر 1 زائد لا فالور ديال لو نومبر 2 دونك ان بي ار ان بوان تكست نسد لا بارونتيز ديال فالور voilà plus val entre parenthèses nombre de points texte فوالا يمكن ناخذ هذا الكود هذا كامل حيت غيتعاود غادي غير نبدلو ديك لوبيراسيون ديال زائد بناقص في وقسم et ainsi de suite اش غادي ندير هذا باغ اكزومبل لا سوستراكسيون دوبل كليك كولي وبدلو العمليه ديالكم بناقص ما سي سامبل نفس الشيء بالنسبه لوبيراسيون مولتيبليكاسيون دونك ما فيهاش شي شرط دونك غنديرو غير كولي ونديرو لاستيريكس تما نجمع الوغ بالنسبه للقسمه كما كتعرفوا جميع الدار يكون عندنا المقام كيخلف الصفر دار دونك هنا نديرو واحد التيست هو الاول قبل ما ندير العمليه ديال القسمه دونك هنا نديرو اف هو الاول واش الخانه الثانيه ديال نومبر 2 لا فاليو ديال نومبر 2 ديفيرون زيرو ولا لا دونك ان بي ار دو بوين تكست فوالا بوين تكست نسدو القوس ديال فال تخالف هي اصغر واكبر من طون صفر دان عاد العمليه ديالنا شو عاد القسم دونك متى تيكون عندنا الحق نقسمو حتى تيكون ديفيرون زيرو المقام كيخالف الصفر عاد يدير العمليه ديال القسمه فوالا اوتر اوبيراسيون غادي ندخلو نديرو دوبل كليك على لا بيسونس فوالا دونك تكون عمليه لا بيسونس حتى هي سامبل غادي نعاودو زائد بشابو الجزائر واقيلا تسوت Voilà. La racine carrée, ce sont des fonctions de la maths. Voilà. Un point texte. Égal. Maths. So, donc, نكتبوا maths كيطلعوا c'est-à-dire les fonctions de la maths. مثلا نقلبوا على SQRT هي la racine carrée. Il retourne la racine carrée d'un nombre spécifié. Donc, entre parenthèses, نديرو الخانه اللي بغينا غالبا دونك درنا دونك نديرو نومبر 1 بوين تكست على السينكاري ديال داكشي اللي مكتوب في الخانه 1 فوالا بيان غادي ندوزو دابا هادوك اللي بقاو دونك سينوس كوسينوس انا دو كليك كوبيي حيت نفس الكود ديال المات لا يكون غادي غير نخلفو ديك لا فونكسيون ديال اس كيو تي نكتبو فيها سينوس لا كوسينوس alors cos on va de cosinus alors هنا قلبناهم دونك نكوبي الكود اللي درت في السينوس هنايا نعاودو هنايا في كوسينوس ونبدل لا فونكسيون الفوق بالسينوس باردون هادي ستونيرا غير ما شفتش مزيان دونك شنو فونكسيون alors غتبقى لانفيرس هي القسمه alors لانفيرس عاوتاني نفس الشيء ما خصناش نقسمو على واحد على الا كان كيخاف صفر دونك هنا دونك غنديرو واحد على لا فالور ديال لو نومبر 1 ولكن هنا كونديسيون امتى نلحق نديرو هاد القسمه حتى تيخاف صفر عاد نسبقو ديك اف باردون دونك اف لا فال ديال نومبر 1 بوين تكست ديفيرون دو زيرو عاد ديك العمليه ديال القسمه دونك فوالا ديفيرون دو زيرو فوالا مزيان صافي لابليكاسيون ديالنا صاوبناها شنو نديرو ليكزيكسيون تيستيو لو كود ديالنا سي سامبل دونك لوبجيكتيف اللي كيهمني في التمرين كامل هو القوائم هما لي مينو كيفاش كيتصاوبوا فقط فوالا وانا نحاول ندير هاد لا كالكولات سامبل بهاد الطريقه شوف شي عمليه اخرى مثلا دو l'inverse ديال 2 هي واحد على 2 اللي هي سيفرونس
Bien, donc ça marche. Par exemple, 180. Alors, c'est donc quitter l'application. Voilà, بهذا غادي نكونوا سالينا التطبيق ديالنا ونسجلوا. تمرين اخير ان ريبرتوار اللي بغينا عسل ديال الخدمه ديال الترافيك كتخدموا. دونك باركورير ديروا ان دوسي خاص بهذا التمرين. alors exercice menu. Voilà, شوفوا الريبرتوار فين كتخدموا التمارين ديالكم حاولوا تسجلوا فيه. هذا voilà sélectionner enregistrer avec c'est un répertoire réservé pour la solution. وحده معزوله في ان دوسي خرجت. دونك enregistrer وبهذا غادي نساليو التمرين.